السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير كامل لاباس. معكم اميره في لاشين يوتيوب ليرن ويز اميره. الوغ خوتي، اليوم جيت لكم بلو بروميير كور دو زولوجي. كوم بروميير قلت لكم نكمل لكم لي كور دو زولوجي. بون جو في فير aujourd'hui ان شاء الله لو بروميير كور اللي هما لي بروتوزوار. دونك تبعوا معايا، راح يكون كور باذن الله نعطيكم كاع واش تسحقوا فيه. جو في essayer de partager des résumés في الانستغرام learn with اميره اللي تلقاوه تحت في لا boîte de description. ونسألني نستنى افيك امباسيونس لي كومونتير تاعكم كيفاش كان لو كور، اسكو عجبكم اي تو. ما تنساونيش من صالح الدعاء تاعكم ليا الوالديه والاختي ربي يرحمها. ونبداو كيف بسم الله. الو خوتي، اول حاجه الكائنات الحيه تنقسم الى فئتين، كاين لي بروتوزوار وكاين لي ميتازوار. ça veut dire quoi les protozoaires؟ les protozoaires c'est tout simplement les parasites خوتي، احاديات الخليه، يعني اللي متكونين انطلاقا من خليه واحده. اوكي، وجينيرالمون ما نشوفوهمش بالعين المجرده، وكاين اللي نشوفوهم. لي ميتازوار سي متعددات الخلايا. حنا aujourd'hui on va s'intéresser بلي بروتوزوار اللي هما كيما قلت احاديات الخلايا. الوغ نبداو خوتي دابور بلي كاركتير جينيرو، يعني المميزات العامه تاعهم. بون سي دي اورغانيزم اونيسيلولار، احاديات الخلايا كيما قلت لكم، ميكروسكوبيك تسمى نشوفوهم على ليشال دو ميكروسكوب، نشوفوهم بالميكروسكوب. ايتيروتروف خوتي سي تو سامبلومون ما يصنعوش الماكله تاعهم. يا اخي الكائنات كاين لوتوتروف، اوتوتروف اللي يديروا الماكله تاعهم كيما النباتات، تصنع بظاهره التركيب الضوئي، تصنع الجلوكوز، يعني تصنع التغذيه تاعها روحها بروحها، يعني بروحها دير الماكله تاعها. ايتيروتروف سي العكس، ما يقدروش يديروا التصنيع تاع الماكله تاعهم. بوسيد ان اباريل لوكوموتور. اباريل لوكوموتور سما خوتي ليكزيستونس تاع ان فلاجيل ولا دي بسودوبود ولا دي سيل. دونك هادو كاع كيكونوا اكزيستيو سي ان اباريل لوكوموتور، ولا اكزيستي واحد فيهم بيان سور. الو بريزونت سو دي فورم فاريي، يعني راح نقدروا نلقاوهم في اشكال متنوعه. كولونيز تو لي ميليو، ويحتلوا معظم الاماكن والمناطق. نكملوا خوتي. سو نوري soit par osmose ou la phagocytose. Tout simplement, خوتي, l'osmose c'est le passage comment dire de molécules de solvants. تسمى تكون حاجة شغل مائية دائبة تجوز للوسط الداخلي، يعني من الوسط الخارجي تنتقل للوسط الداخلي بواسطة ثقوب جايين في لا ممبران. اوكي، وجينيرالمون لوسموز تنتقل من المنطقة اللي يكون فيها نسبة قليلة إلى المنطقة اللي تكون فيها نسبة كبيرة. يعني الوسط الخارجي اللي راح تنتقل منه تكون فيه نسبة تاع هاد لو سولفون، يعني النسبة تاع هاد الحاجة الدائبة تكون قليلة. باغ كونطخ الوسط الداخلي، يعني باش تتغذى بها لي بارازيت، الوسط الداخلي تاع البارازيت يكون فيه نسبة كبيرة. دونك شغل الى شفيتو ظاهره الميز عكس الميز، تسمى من الوسط الاقل الى الوسط الاكثر. تو سامبلومون ليسونسيال نتوما شدوا بلي اوسموز سي دخول تاع لي موليكول اللي يكونوا يذوبوا في الماء. ولا باغ فاغوسيتوز. فاغوسيتوز هي ظاهره الابتلاع خوتي، تبتلع كاش حاجه. Alors, elle est capable d'assurer grâce à des organes particuliers la totalité des fonctions physiologiques. Alors, المعدم الوظائف الفيزيولوجيه تقدر تحققهم روحها بروحها، باسكو عندها دي زورغانيت اللي يقدروا يعاونوها. الوغ سو مولتيبل بار ميتوز، هاد لي بارازيت ينقسموا ولا يتكاثروا بظاهره الميتوز، يعني انقسام الخلوي. لا ريبرودكسيون تاعهم اي اسيكسوي، يعني التكاثر تاعهم لا جنسي. الوغ نكملوا خوتي. بون جو في ريغلي بك لا كام. قالك à un moment de leur cycle ils se multiplient par voie sexuée. هكا باش تبان لكم الكتيبه من تحت، يعني à un moment donné يولوا تتغير طريقه التكاثر تاعهم في مرحله ما من حياتهم، ويولي التكاثر تاعهم جنسي. الو خوتي نروحو السيستيماتيك تاعهم. دابور وشنو هي سيستيماتيك هذه؟ الوغ سي تو سامبلومون سي لا سيونس دي كلاسيفيكاسيون دي زيتر فيفون، يعني هو علم التصنيف تاع الكائنات الحيه. الوغ كيفاش نصنفوا هاد لي بارازيت؟ باسكو ما كاش غير نوع واحد. اول حاجه نصنفوهم على حساب لو تيب دو لاباري لوكوموتور اللي قلنا ليكزيستونس تاع فلاجيل ولا سيل ولا لي بسودوبود، ولا لو تيب دو سيكل دو ديفلوبمون، يعني النوع تاع التطور تاعهم. فوالا النوع تاع التطور تاعهم. الو خوتي
لو تيب دو لاباري لوكوموتور. قلنا لاباري دو لوكوموتور قلت لكم الانواع اللي تقدر تكون، مي حبيت نعطيكم ملاحظه جد مهمه. لاباري لوكوموتور هذه وشنو هي الدور تاعها؟ يعني كي يكونوا كاين دي سيل ولا دي فلاجيل ولا دي pseudopodes, c'est tout simplement un système d'organes qui confère aux animaux la facilité de se mouvoir physiologiquement ou physiquement, pardon. Alors هنا c'est tout simplement l'appareil locomoteur هي اللي تخليه ينتقل، يعني هادوك لي سيل هي اللي تخلي النقل تاعو تسمح له بالنقل بالتنقل. Voilà, j'ai trouvé le mot exact. l'appareil locomoteur هي اللي تسمح للبارازيت باش يتنقل من مكان الى اخر. Voilà, تساعدوا يعني. الو خوتي، هاد لي بارازيت عندنا منهم 7 امبرانشمون اللي الاسماء تاعهم غراف بيزار. دونك عبالكم جي في لا فيديو هذه من قبل وكنت نحكي فيها في الاسماء تاعهم مع خوتي صغار وكانوا يضحكوا. دونك جيسبر انتو تاني ما يضحكوكمش الاسماء. الوغ عندنا ساركوما ستيغوفورا، عندنا ابي كومبلكسا، عندنا سيليوفورا، عندنا ميكسوزوا، جيسبر كو ما غلطت حتى اسم، وعندنا اكتوسبورا، بون من تحت ما راهمش يبانوا، وعندنا ميكروسبورا، وعندنا لابرينتوموفورا. فوالا هادو لي 7 امبرانشمون. مي خوتي الاكثر اهميه سي لي 4 بروميير، يعني ساركوماستيغوفورا، ابي كومبلكسا، سيليوفورا، ميكسوزوا. الو خوتي نكملوا نهضروا دوكا على لا ريبرودكسيون تاع هاد لي بارازيت، يعني التكاثر تاع لي بارازيت. الو جينيرالمون لا ريبرودكسيون، الو قلنا لا فوا اللي جينيرالمون يتكاثروا بها لي بارازيت سي لا فوا اسيكسوي، يعني التكاثر اللاجنسي هو الاكثر شيوعا. الوغ سيغتان من لي بارازيت هادوما و غراس ا دي ميليو يعيشوا فيهم، هادشي يخليهم ما يديروش لا ريبرودكسيون سيكسوي. مي باردون معظم المناطق، بعض المناطق، عباكم خوتي تالمون صافي لونطون مانيش نقرا بالعربيه، تلفت لي كاع العربيه. دونك جيسبر كتسعفوني. الو خوتي تو سامبلومون عندنا البعض منهم يعني لانه يعيشوا في ظروف وفي اوساط معينه، هادشي يخليهم يديروا التكاثر الجنسي. اوكي ماشي التكاثر اللاجنسي، مي التكاثر الاكثر شيوعا عند هاد لي بارازيت سي التكاثر اللاجنسي. الو وبارفوا واحيانا كاين البعض من الانواع كاين عندهم دي سيكل، يعني مراحل متناوبه. كيفاش معناتها خطره يتكاثروا تكاثر لا جنسي وخطره يتكاثروا تكاثر جنسي. فاز اسيكسوي تتبعها لا فاز اسيكسوي تتبعها لا فاز سيكسوي. الوغ نبداو نبسطوا خوتي في التكاثر اللاجنسي، يعني مولتيبليكاسيون اسيكسوي اللي نقدروا نعيطوا لها تانيت لا غاموغوني. اوكي اول حاجه الي لا بلو فريكونت، يعني هي الاكثر شيوعا. c'est la fragmentation de l'individu. Fragmentation خوتي c'est faire un fragment، يعني الانقسام، يعني يتقسم مورسو. اوكي elle compte plusieurs mitoses، يعني تستحق بزاف لي ميتوز. la plasmotomie suit immédiatement la mitose، يعني خوتي الانقسام تاع la membrane تاع السيتوبلازم، باردون جو فولي دير تاع السيتوبلازم، انقسام تاع السيتوبلازم يتبع ديريكتومون لا ميتوز، يعني مور ما تصرى لا ميتوز ديريكتومون ينقسم السيتوبلازم بين الخليتين اللي تشكلوا لي جدد، يعني بين لي دو بارازيت. وهاد لا مولتيبليكاسيون اسيكسوي peut se présenter dans différentes formes، يعني يقدر يكون عندها اشكال بزاف، دوك نشوفوهم كيف كيف. الو خوتي جو سي كو دو يعني الدور راه يبان في الطابلو، دونك راح نسي نقرا لكم واش راه مكتوب. الوغ لا بروميير شوز اللي راح نهضروها على هذا التكاثر الجنسي، يعني التكاثر اللاجنسي عفوا، لا فورم الاولى سي لا ديفيزيون بينير. واش معنى هاد لا ديفيزيون بينير؟ سي تو سامبلومون اون سول ميتوز وحده qui aboutit à la division de l'individu en 2 individus fils، يعني ميتوز وحده تسمح لي على الحصول على 2 individus fils. اوكي لو بلان دو سيباراسيون، يعني كيفاش يتسيباراو على بعضهم. بون راها مكتوب هكذا من تحت، باردوني موا. فوالا يقدر يكون لونجيتودينال ويقدر يكون ترانسفيرسال. اوكي دونك نكملوا نشوفوا لو بلان دوزيام. عندنا ديفيزيون دوزيام نقولوا عليها ديفيزيون مولتيبل. اوكي
ديفيزيون مولتيبل خاوتي elle fait suite à plusieurs ميتوز، يعني هاديه ما تصراش فيها ميتوز وحده كيما الاولى، يصراو فيها بزاف لي ميتوز. ومن بعد واش تمد لي elle donne naissance à des plasmodesmes à des plasmodes multinucléés. Vous allez me dire OK Amira mais وشنو هادي plasmode خاوتي c'est une cellule اللي فيها بزاف لي نوايو لداخل. مي تبعوا après واش راح يصرى. Alors suivi d'un découpage راح يصرى فيها un découpage يعني تقطيع أو انقسام de ce plasmode formant ainsi plusieurs individus. Voilà, formant ainsi plusieurs individus uninucléés. يعني خاوتي tout simplement في الاول يكون عندي بلازمود ملتي يعني يكونوا فيه بزاف الانويه لداخل. ابري هذاك لو بلازمود اللي تحصلت عليه بلا ديفيزيون ملتيبل راح ينقسم عده انقسامات، راح يتقطع، راح يصالو ديكوباج ويمد لي بليزيور انديفيدو، يعني يعطيني بزاف لي زانديفيدو وكل واحد فيهم حامل لنواه واحده. فوالا الظاهرة الثالثة ولا لا فورم الثالثة اللي تقدر تصرى بها التكاثر اللاجنسي هي تو سامبلومون لو بورجونمون، يعني التبرع. الو خوتي مور ما كملنا مع لا ريبرودكسيون اسيكسويل، التكاثر اللاجنسي والطرق اللي يقدر يصرى بهم. شفنا لا ديفيزيون بينيير ومولتيبل وبورجونمون. دوكا راح نشوفوا لا ريبرودكسيون سيكسويل اللي هو التكاثر الجنسي، نعرفوه ونشوفوا كيفاش يصرى. الوغ سي تو سامبلومون لا فيوزيون، اتحاد تاع دو غاميت ابلويد، يعني الاتحاد تاع مشيجين. ابلويد نعاود نذكركم كاين لابلويدي اي لا ديبلويدي. ابلويد سي ا ان كروموزوم نون صبغي، ديبلويد سي دوزين كروموزوم. دونك غاميت يكون ابلويد، الغاميت الدوزيام ابلويد يتحدوا راح يعطوني ان زيغوت ديبلويد. Alors, le zygote diploïde, pardon. Alors, il va subira, bon, celui-ci subira, يعني il va subir une méiose, يعني راح يصرى له méiose. خاوتي la méiose والميتوز c'est pas la même chose. OK, la méiose c'est deux divisions successives, انقسامين متتاليين. La première elle est réductionnelle, la deuxième elle est équationnelle. الأول اختزالي، الثاني متساوي. OK. ونتحصل فيه على انقسام العدد الصبغي، يعني إلا كان عندي اثنين نون في البداية راح نتحصل على نون صبغي. Bien sûr celui-ci يعني هاد لو زيغوت ديبلويد قال لك subira une méiose pour passer à l'état haploïde باش يعاود يولي haploïde يعني نون صبغي من دارة وجديد. الو خوتي دوكا نهضروا على لو سيكل دو ديفلوبمون شويه. الوغ اول حاجه واش راح تصرى لا ريبرودكسيون سيكسويه بيان سور في حال التكاثر الجنسي. دونك لا ريبرودكسيون سيكسويه تتبعها الكاريوغامي. وشنو هي الكاريوغامي خاوتي؟ سي لا فيكونداسيون، يعني الالقاح تو سامبلومون الاتحاد تاع المشيجين. كي يتحدوا يعطوني زيغوت ديبلويد، يعطوني ان زيغوت ا دوزين كروموزوم. هاد لو زيغوت يخيق لنا يدير ميوز. علاش يدير لا ميوز؟ تو سامبلومون pour passer à l'état haploïde، يعني باش يعاود يولي haploïde من دارة وجديد ويعطيني des individus à n chromosomes. Alors, قبل ما نهضر بالذات على le cycle de développement خاوتي، il faut savoir que le déroulement du cycle de reproduction des protozoaires، يعني هذا le cycle de reproduction تاع les protozoaires يقدر يكون ولا يقدر يتمشى على حساب 3 عفايس لازم تشفاو عليهم. اوكي نتو شفاو على هذه الجمله باسكو مهمه. اول حاجه selon la position relative des phénomènes de reproduction، يعني على حساب التموقع تاع لي فينومين هادو اللي راح يتكاثروا. حاجه ثانيه حساب لا فيكونداسيون كيفاش راح تصرى، وحاجه ثالثه على حساب لا ميوز. دونك تو سامبلومون كي يقول لكم كومون سو في ولا كومون سو باس ولا وشنو هي الحاجه اللي تتحكم في لو ديرولمون دو سيكل دو ريبرودكسيون عند لي بروتوزوار، راح تقول لهم selon la position relative des phénomènes de reproduction ولا لا فيكونداسيون ولا لا ميوز، يعني حساب وحده فيهم. نزيدو نتعمقوا شويه خاوتي. لي سيكل هادو اللي نحكي على الظروف اللي يخلوهم يصراو، راني نحكي كيفاش يقدروا يصراو، دوكا راح نهضروا عليهم هما بالذات. دونك ما تخافوش وما تقلقوش، سي فاسيل. دونك il existe 3 types de cycles. les protozoaires عندهم 3 types de cycles، هذه شدوها في راسكم. لو سيكل الاول سي لو سيكل ابلوبيونتيك. اوكي لو سيكل الدوزيام نسميوه ديبلوبيونتيك. Le cycle troisième, c'est le cycle haplodiplobiontique. Donc هادو هما les 3 cycles اللي existent وراح نشرحهم لكم شفويا. هي خوتي راه كاين في البوليكوب لا ديفينيسيون تاعهم، مي انا راح نشرحهم لكم شفويا و prenez des notes. اوكي
نبداو بلو سيكل الاول اللي قلنا عليه ابلوبيونتيك. الوغ هاد لو سيكل خاوتي عليه من يحكي تو سامبلومون لي بروتوزوار قالك نيكزيست كا ليتا ابلويد، يعني خاوتي لي بروتوزوار يكونوا دائما ان كروموزوم. سول لو زيغوت، غير لو زيغوت هذاك اللي يتشكل كيفاش راح يكون ديبلويد. بيان سور مور ما يتشكل راح يكون ديبلويد، مي واش راح يصرالو؟ يسوبي immédiatement la méiose، يعني ديريكتومون تصرالو لا ميوز باش يعاود يولي ابلويد، يعني للطبيعه تاعو. نروحوا لو سيكل الدوزيام اللي سميناه ديبلوبيونتيك. هنا كاين اختلاف شويه. لي انديفيدو قالك يسون ديبلويد، يعني اللي نحصلوا عليهم يكونوا ديبلويد، تصرالهم لا ميوز اوكي، مي او كور دو لا غاميتوجينيز، يعني في التطور الجنيني تاعهم اوكي. هادوما سي ديبلوبيونتيك. جو سي كو سي بيزار شويه خاوتي، مي بروني دي نوت et essayez de تحفظوهم اوكي. عندنا troisième c'est l'aplodiplobiantique. alors tout simplement قالك alors قلنا خاوتي le cycle troisième aplodiplobiantique قالك هذا il caractérise des organismes capables de se multiplier activement aussi bien à l'état haploïde qu'à l'état diploïde. يعني هاد الفئة تقدر تنقسم كي تكون à un chromosome أفضل أنها تكون à deux chromosomes كيما la levure de Bollinger par exemple كيما خميرة الخبز خاوتي. و généralement الانقسام تاع الكائنات اللي يكون لو سيكل تاعها ابلو ديبلوبيونتيك سي لا مولتيبليكاسيون اسيكسوي، يعني تتكاثر بطريقه لا جنسيه. الو خاوتي ابروبو دي سيكل برك باش نعطيكم معلومه مهمه ابروبو دي سيكل. شاك يونيفرسيتي كيفاش تصنف هاد لي سيكل انفا شوفوا كاين لو بروميير دوزيام ترويزيام كيما عطيتهم لكم سوا مي كل يونيفرسيتي كيفاش دير التعريف تاعهم. دونك انا ما عطيت لكمش لي ديتاي بزاف في التعريفات، مي كل واحد فيكم يعاود يولي البوليكوب تاعو ولا الكور اللي عطاه لكم البروف تاعكم اوكي، هكا باش تتبعوا في هاد النقاط لي بروفيسور تاعكم سا فا اتر ميو. Alors, عندنا l'enquistement la dernière chose اللي راح نهضر عليها في الكور تاع اليوم بإذن الله. Donc c'est quoi l'enquistement? C'est tout simplement une forme de résistance à certaines conditions défavorables. يعني يكونوا عندي ظواهر ماشي ملاح لي بروتوزوار يديروا هاد l'enquistement باش يحميوا رواحهم. صح وشنو هما الظواهر اللي ماشي ملاح؟ Par exemple البوليسيون، le changement de température، هاد الشيء يخليهم يتأداو. كيفاش يديروا l'enquistement on va voir. ولا تاني تقدر يكون عندنا شونجمون دو بي اش. دونك هاد الظواهر كاع يخلوا لي بروتوزوار يديروا لونكيستومون. الو لي بروتوزوار كيفاش راح يديروا؟ ils vont s'entourer d'une coquille de résistance. الوغ راح يديروا شغل يحيطوا رواحهم بون كوكي اللي راح تحميهم، اللي الاصل تاعها يكون تيسو كونجونكتيف جينيرالمون خاوتيه. ليسونسيال نتوما ما تعمروش راسكم بزاف بلا ديتاي، تو سامبلومون يديروا درع يحميو رواحهم به من الظواهر اللي تصرا في الوسط الخارجي. الو خاوتي هكا لحقت لا فان دو لا فيديو، جيسبر كو ليكسبليكاسيون راح تعجبكم. ما تنساونيش من صالح الدعاء تاعكم والسلام عليكم.